فقراتنا بدنا نعيد مواليد اليوم، بدنا نقول لهم happy birthday لكل مواليد 24 تشرين الثاني. البداية بدنا نقول happy birthday لعادل خويري وميرنا نجيم. كمان بدنا نقول happy birthday لكارول عون، ورح نشوف صوره لليا، ليا الحسين، مش هالصورة، ليا الحسين صار عمرها 10 سنين. happy birthday من والدتك ليال وخيك حسين. ايضا happy birthday لألسي صليبه، وبدنا نقول happy birthday لريشار ناكوزي. ريشار happy birthday، دائما بصحتك، خلي لك عائلتك يا رب تبقى بصحتك. محبة الناس لك كبيرة، ينعاد عليك بالخير والبركة. ايضا كفايين بالمعايدات ونوصل لتوني خزاقه، happy birthday من والدتك وخيك واختك واولاد خيك ميلاد وجابرييلا، happy birthday. ماري روحانا كمان ينعاد عليك. هلا رح نرجع نشوف علي الحسين. Happy birthday من زوجتك مها وبناتك ديما، إيه، تالا مهضومين بنات. وقتيا، خلي لك اياهم يا رب عقبال كل سنة بالصحة والخير. Happy birthday للجميع ولكل الخلقانين بمثل هالنهار 24 تشرين الثاني. يعني وين ما كنتم موجودين بلبنان، خارج لبنان، عقبال المية. بدها تقول حدا كمان happy birthday لفرانسواز سفير، بدها تقول لها happy birthday وعقبال المية.